السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ فادي حامدي، مدرس مادة اللحام وأشغال المعادن، العلوم الصناعية الخاصة والتدريب العملي. ومن خلال حرصنا على أبنائنا الطلبة ومن خلال التنسيق مع إدارة المدرسة ممثلة بالأستاذ محمد القرالة والهيئة التدريسية في مدرسة النصر، سنقوم بتصوير حصص للمساق المهني الفرع الصناعي، وسنقوم بشرح المواد العملية والعلمية. طبعا مواد تخصص اللي بنقصد فيها اللي هي العلوم الصناعية الخاصة والرسم الصناعي. طبعا أنا بدي أقوم بشرح مادة العلوم الصناعية الخاصة علم الصناعة المستوى الرابع، تخصص اللحام وأشغال المعادن. طبعا شباب بتقدروا تتواصلوا معي على رقمي الخاص 077-89-47-424، وأي استفسار راح نرد عليه وما في عندكم أي مشكلة، والأمور إن شاء الله تعالى إنها بدها تمشي. في البداية شباب خلينا نتطرق لموضوع القراءة الذاتية أو مواضيع القراءة الذاتية في كتاب العلوم الصناعية الخاصة. خلينا نبلش في الفصل الأول، نذكركم فيه للتذكير. الفصل الدراسي الأول الوحدة الأولى طبعا من صفحة 48 لصفحة 50 قراءة ذاتية. الوحدة الثانية من صفحة 121 ل 124 قراءة ذاتية. 128 131 برضو قراءة ذاتية. 139 146 قراءة ذاتية. انتهينا من الفصل الأول، خلينا ندخل على الفصل الثاني. والوحدة الأولى من صفحة 34 لصفحة 35 قراءة ذاتية، والوحدة الثانية من صفحة 89 ل 94 هذه قراءة ذاتية. يعني مش غلط إنه نمر عليها شباب، خلينا نعرف شو اللي جواتها، عن إيش بتحكي. طبعا إذا يعني زي ما بيحكوها ما بدنا نضيع وقت كثير فيها، على أساس إنه عندنا مادة ثانية خلي جل اهتمامنا فيها، لأنها هي اللي داخلة في الامتحان وهي مش داخلة في الامتحان. مش غلط إني أمر عليها، بس مش يعني غلط إني أوقف عندها. وربنا يوفقكم إن شاء الله تعالى، وبنشوفكم من خلال التصوير للوحدة الأولى والدرس الأول إن شاء الله تعالى. الله يعطيكم العافية.